سبب خسارة المنتخب العراقي أمام المنتخب البحريني. في عدة أسباب كانت سبب خسارة المنتخب العراقي أمام المنتخب البحريني. السبب الأول عدم بقاء مدرب المنتخب العراقي في تشكيلة واحدة. مدرب المنتخب العراقي خيسوس كاسس بكل مباراة يجيب تشكيلة جديدة للمنتخب العراقي، ما يثبت على تشكيلة واحدة. والسبب الثاني استدعاء بعض اللاعبين اللي ما لهم أي داعي بالمباراة، مثل مصطفى السعدون وإبراهيم بايش ومهند علي وأمجد عطوان وأحمد ياسين. هذول اللاعبين من الجيل القديم للمنتخب العراقي، مو تجيبهم من هذاك الجيل وتخليهم بهذا الجيل. والسبب الثالث عدم اعتماد مدرب المنتخب العراقي باللاعبين المحترفين، ما يدخل لاعبين محترفين، يعني جايب لاعبين من اقوى الدوريات بالعالم، جايبهم ومخليهم مدقة الاحتياط. يا اخي امنيتي في مباراة تنزل كل المحترفين. والسبب الرابع غياب بعض اللاعبين المهمين بالمنتخب مثل ميرخز دوسكي وحسين علي وعلي الحمادي. غياب هذول اللاعبين اثر على المنتخب العراقي. والسبب الخامس ارهاق بعض اللاعبين المنتخب العراقي من السفر، مثل زيدان قبال اجى من السفر وثاني يوم نزل للمباراة، فشي اكيد راح يكون ضغط كلش كبير على اللاعبين.